انت بالذات زواجك ما رح ينجح اذا ما تزوجتي عن حب. جوري شكلك اخذت الطياره الغلط. بس تولين كمان انا هسه صرت حاسه انه هذا الوقت اللي فكر فيه بعقلي بقى حاجه حاجه. جوري انا ماني قدرانه اشجعك تكملي هالسفره وما بقدر امنعك عنها. حبيت اقول لك رايي لاخر مره عشان ما تقولي اني ما نصحتك. ماشي حبيبتي رح فكر بكلامي كثير منيح. هلا رح تطلع الطياره اول ما بوصل بحكيكي. الله معك. الله يسلمك. أخيرا أخيرا صار لي عمر سنين مستني هاللحظة. أول مرة بحياتي بحس إني مرتاح. طيب هون حبيبي في كل شيء. بتحبي نطلب أكل هون تعشى ولا تريحي شوي نطلع لبرا؟ ما بعرف مثل ما بدك. انت شو جاي بالك؟ مثل ما انت بدك. طيب خلص لك عن منضل هون. بس اليوم عرسنا لازم نحتفل. ايه يعني بنرتاح هون نحتفل وبعدين زبطك نطلع نتعشى برا ولا لا؟ ولا ايه؟ ولا موافق؟ ماشي. لا تقولها. ما شفتي شو صار؟ واحد غبي حمار. ليش عم تحكي عنه؟ ما شفتي شلون؟ ما شفتي شو عمل فيني؟ ايه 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 طلعت ايدك بالكاسه وكب بالويسكي وراح بالارض. كل هذا ما صار شيء؟ ليش عم تعيط عليه؟ معقول نقضي ليله عرسنا اللي هي اهم ليله بحياتي على انه ضربته ولا بضربه؟ شو استفدت؟ لا فعلا في سوء تفاهم. انت ما تفهمني منيح. القصه مو ليش ضربني وليش ضربته، في شيء ثاني اكبر من هيك صار. اوف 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 ليش شو صار؟ شو اللي شو؟ اذا انت معتبر هذا السلوك اللي عملته قبل شوي هو سلوك عادي، فانا بالنسبه لي ابدا اللي شفته ما هو عادي. يعني سلوك بيرعب اي شخص طبيعي متوازن قاعد قدامك. ايه عن جد انا عن جد عم بحكي. انت عم تبتسم بس فعلا اذا بتطلع على وشك بالمرايه اختفى الابتسامه الحلوه والشكل الجذاب، فجاه تحولت وصرت واحد تاني.
واحد مبسوط ليلة عرسه، اجا حدا عكر له مزاجه. يعني عصبني هذا الحيوان، عصبت من هذا الحيوان. الملفت بالموضوع انك لسه لهلا عم تقول عنه حيوان، وهو بكل بساطة جرسون بسيط، غلط غلطة جدا بسيطة، ويمكن حتى ما تكون غلطته. يعني انت لفيت، انا كنت عم شوفك، انت لافف ولك شايف، وصار الحادث الأليم. عم شو هذا رد الفعل العنيف يلي كلام؟ فعلا عن جد، يعني وانا عم بالغ. شو صار يعني؟ شو صار؟ ما عم تفهم علي. تفضلي. انت سعدي شو؟ لا عن جد فكرت نكتة يعني؟ ما بفهم عليك، شو قصدي؟ بسيط كتير، سؤال مؤلف من كلمتين، انت سادي؟ ما رح جاوبك. ليه ما رح جاوبني؟ ما رح جاوبك لأن السؤال سخيف. معناتها سادي؟ جوري افتحي الباب. والله مو معقول هذا الحكي. افتحي الباب جوري. جوري ما تستفزيني، افتحي الباب. افتحي. شكلي ركبت الطيارة الغلط. جوري اسمعيني منيح، إذا من هون لدقيقتين ما فتحتي الباب بدي كسره. كسر الباب جوري، عم قلك. ها والله عيب عليك، معقول هيك ليلة عرسنا؟ جوري افتحي الباب بقى. أنا يمكن عصبت وتوترت على الفاضي، نازلة اتمشى شوي وراجع، ما بطول.
تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.